سلام سلام، اليوم جبت لكم مسمن. هذا المسمن جاهز، يدير السومه تاعو le prix 40 000، 40,000. هذا المسمن تستعملوه، ديروه في المقله، كي تحمر تنحوه. هذا هو شكله. انا عجبني بالبزاف، مليح، جاي مقرمش وبنين، مليح في القهوة مع الصباح ولا في قهوة العصر. يعني غير جربوه وشروه. يعني العلبة هذه دير 40,000، ويعني مليح بالبزاف، يسلكك كي يجوك عندك ضياف على غفلة، ولا par exemple ما يكونش عندك الوقت، تكوني خدامه ولا ما يكونش عندك الوقت للدراري يشربوا القهوة تاني مع الصباح، مليح. يعني نتمنى تجربوه. ما تنسونيش بال j'aime والضغط على زر الاشتراك ليصلكم كل جديد. سلام.